عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا وياكم نكمل درسنا مال GSM. هسه مثل ما شفنا، شفتوا ال tools اللي نحتاجها، مثل ما قلنا GSM و Arduino فقط. طريقة الربط مثل ما تشوفون هنا هو ال VCC اللي راح ياخذ منا VCC من ال Arduino، وهنا ال ground راح ياخذ من ال ground. فقط شنو ايش عندي؟ اكيد هو احنا قلنا، مثل ما قلنا، نتعامل وياه ك serial port، يعني يرسل يستلم، فراح ندز له ال10 ارسال transmitter ويستلم من 11 ال response مالته. اكو شغله لازم تنتبهوا لها، مرات تنفذون الكود يكمل بس ماكو اي response، ما يتصل، ما يدز رساله. السبب انه شنو؟ الانتنه، لان هاي مثل ما قلنا لازم تكنك على شبكة GSM، يعني انت تتصل بالتليفون اكيد ما راح تتصل قبل، لازم جهازك يكون شلون نقول الشبكة موجوده، يلا وهاي تكنك على الشبكه. يلا، فالانتنه هاي طبعا احنا مثل ما استخدمنا هاي الانتنه، عفوا، استخدمنا هاي الانتنه. احنا هاي الانتنه بيها شغله بانه شوية تكون ضعيفة نسبيا، يعني ممكن انه ما تكنك، يعني ماكو مشكله. فانت انا افضل ان تستخدمون هاي الانتنه الثانية هنا تربط، هاي تكون قويه، يعني تقدر تستخدم داخل المنزل همين. هذا مرات تحتاج تطلع شوية برا. يلا، فمثل ما تخاف يعني ما تنجح الكود هاي، فمو مشكله، المشكلة انه بالانتنه فقط. okay، خلينا ننتقل للكود هسه. الكود مالتنا اول شيء include soft serial، اكيد هاي هي ال serial port مالتنا، راح يكون serial port هي ال input مالته 10 وال output مالته 11، راح نستلم منه. هاي التعريفات مال ال time مالتي. اجي على ال void setup، طيب delay ماكو مشكله. هنا راح اجي كله، هنا احب شنو؟ اسوي initialize لل هاي قطعه GSM، نعطيها اول شيء system start، اول شيء يعني شلون نقول بدات انه تهيئت الاتصال بالشبكه. هنا ايش راح يقول؟ راح يقول type S to send an SMS، R to receive، C to call. هاي كتبتها ليش؟ يعني من خلال serial port ما حخلي مثل اعطي اعازات مالت الموجات مال، حنطيه من خلال اخزن الاعازات بالبرنامج مالتي، مجرد نعطيه شلون switch كان راح يكون، نعطيه رمز حتى يفتح لي. فنجي على ال loop مالتنا، شوفه هاي كله if serial available، يعني اذا serial موجود، يعني case هاي switch مالتنا قلنا استخدمه ال switch serial dot read. اذا قرأت بال input دخلت S، وين يودي؟ يوديني function سميتها send message. هاي send message وينها؟ تكتبها بخلال البرنامج، هاي send message هاي منها. هاي function كلها حتى بس تدز لك message. اذا انا استدعيتها منك تقدر تكتب هاي الكود كله بمكان من؟ هنا مكان هاي send message. فانا سويت على شكل function حتى شوي يكون البرنامج مرتب. ابغاك ورا ما يكمل، اذا كان R روح على ال function receive message، واذا كان C call number. فخلينا نجي اول شيء send message. شنو send message؟ اول شيء اقول له print ln AT plus CMG F يساوي لنا 1. هاي مجرد حتى اخلي ال GSM module مالتي بال mode واحد، لازم اخليه حتى mode الارسال. نعطيه delay، انه اقول له print ATS GSM number. طبعا هاي حخلي انه بالرقم الهاتف اللي فيه دز message. ال number وينه؟ انا مخزنه، تقدر تدخل رقم هنا مباشرة، تقدر تخزنه هنا تستدعي. انا دخلته هنايا واستدعيت number. okay، اقول له ال message مالتي شنو هي؟ اكتبها هنايا، كتبت ال message مالتي هنايا hello، how are you، print SMS. دزيت ال SMS مالته وديتها على شكل ASCII code. هاي ال send. ال receive شنو هو؟ راح يكون serial dot print. طلعت هيك خطوات طبيعية. هذا خاص بال receive، AT زائد CN MI ال port مالته حتى يستلم من عنده ال message مالته. هاي انا قلت عشان ما مقراها. ال call طبعا ال serial من راح يكون ال serial available timeout. طبعا يحسب بعد، يعني انه انت دزيت message خلال وقت معين اصغر من 1012، وراها اذا ما وصلت ال message اكو مشكله، فراح تهمل ال message اصلا، ما تجي، لازم تدز message جديده. فبخلي ال time حتى لوين يعني يظل يلا ينتظر message. هنا جي، هنا الحين شنو؟ call number. ال call هو شنو؟ يعني call ATD plus number، يعني دخل ATD نوب ال number دخلته ولا انا ما شيء، راح اقول له program dot read serial حتى يدل يسوي call. خلينا نحمل الكود، نتأكد انه الرابط مالته موجود. okay، نحمل الكود.